هوريك صورة دلوقتي يا جماعة لثلاثة زملكاوية كانوا بيشجعوا حرس الحدود. الثلاثة دول مش زومبي، الثلاثة دول كانوا زملكاوية وتحولوا زومبي يا جماعة. ادي الصورة ايه؟ صورة ثلاثة زملكاوية النهارده كانوا قاعدين على قهوة بيشجعوا حرس الحدود، وعندهم امل ان حرس الحدود هو الفريق الوحيد اللي هيعطل الاهلي. ليه؟ عشان حرس الحدود بينافس على الهبوط، وهو ده الماتش الاخير، ماتش الفيصل، لا الحرس يبقى لا اما الحرس يهبط. الاهلي حظه الوحش اللي ربنا وقعه في طريق مريض افريقيا، اللي ما بيرحمش، اللي ما عندهوش رحمه، اللي ولا بيعتق كبير ولا صغير. يعني حرس الحدود النهارده عمل 100 راجل وقال لك انا هبقى في الدوري وانا الفرقه الوحيده اللي هتغلب الاهلي. طب تغلب الاهلي ازاي يا ابني؟ ده الاهلي لسه حاطط على عمالقه افريقيا، ده واخد الترجي في رادس 3 وكان هيكسب 6. النهارده للمره ال 18 يا جماعه الاهلي بيكسب 3. ايه حكايه 3 دي يا اهلي؟ ايه حكايه 3؟ احنا كده قلقانين، جمهور الزمالك قلقان. كل لما بنسمع اغنيه سطلانه جمهور الزمالك بيتجنن يا جماعه. النهارده طاهر بيحط الجون وراح يفكر الجمهور، بيعمل لهم كده سمعوني سطلانه. وعم دادا طالع على القناه امبارح يقول لك ايه؟ اي حد هيقول سطلانه ولا هيغني سطلانه او حد من اللعيبه هيتحبس. يتحبس ايه؟ دي الاغنيه دي شكلها معموله عشاننا احنا، دي احنا خايفين من مواجهه الاهلي عشان خاطر ما يتغنيناش اغنيه سطلانه يا دادا. احنا اغنيه سطلانه جمهور الزمالك بقى قلقان منها يا جماعه، احنا حاسين الاغنيه دي معموله لنا احنا، عشان كده احنا مرعوبين نقابل الاهلي. من الاخر احنا مرعوبين نقابل الاهلي بسبب الاغنيه دي. وطبعا الراجل كولر النهارده ده راجل عالمي، ده راجل حط على كل كبار افريقيا، وراجل لعب في كاس العالم وعمل نتائج مبهره. حرس الحدود ايه اللي يوقفه؟ النهارده الراجل بيجرب اكتر من لعيب. النهارده الراجل ادى رامي ربيعه وادى عمرو السوليه اللي اتصاب في المباراه، ورجع محمد شريف وعبد القادر وقفشه. بصراحه الراجل بيعمل تدوير في الملعب ما حصلش. الراجل ده احسن مدرب في مصر، الراجل ده ليه حق اللي هو يمسك اكبر نادي في افريقيا، لان الراجل بصراحه عرف قيمه الاهلي، عرف قيمه الاهلي ازاي، وعرف بيدور اللعيبه في الملعب ازاي. مدرب عالمي ماسك نادي عالمي، ماسك نادي عالمي. لكن ما تجيش جمهور الاهلي في وسط المباراه النهارده يا جماعه مش ناسي الزمالك، مش ناسي، وحابب اللي هم يتعبونا نفسيا. قال لك كده كده يا زمالك الدوري في الجزيره، بيقولوا انك بطل وانتوا بتوع بليله. طب احنا بتوع بليله واحنا تعبانين الايام دي، احنا بنصارع على الكونفدراليه، ليه بتغنوا لنا الاغنيه دي؟ دي احنا مرعوبين من سطلانه. هترجع لي كده كده يا زمالك؟ يا جماعه ارحمونا، نادي الزمالك كده كده واقع، وكده كده قلقانين من الاغنيه، وحاسين الاغنيه دي هي اللي هتوقع نادي الزمالك. هي لما الاهلي قابل الزمالك لو اتغنت الاغنيه دي الزمالك هيقع. بتفكرني باغنيه العتبه جزال، يعني ارحمونا يا جماعه، احنا كده كده واقعين يا جماعه، فوالنبي ارحمونا. خليكم مركزين انتوا في الثلاثات وبطوله افريقيا وبطوله كاس العالم، واحنا بنفكر في الكونفدراليه، احنا بنفكر ازاي هنصعد كونفدراليه مع نادي الزمالك. وان شاء الله الزمالك يبقى بخير، واما نشوف الزمالك هيعمل ايه بكره. ادي الاهلي بكل سهوله بيكسب 3 و4. ربنا يسترها في الايام اللي جايه.